بالنسبة لا première question طلبوا منا نحسبوا la fonction dérivée de la fonction g من بعد étude de signe. ديما هاد السؤال ديال l'étude de signe كيجي تابع dérivée مع tableau de variation. هاهي la fonction g de x اللي عطاونا وطلبوا منا نحسبوا la fonction dérivée. نحتاجوا قواعد. كاين عندنا قاعدة ديال الديريفي ديال اكسبونونسيال x بوحدو هو اكسبونونسيال x. قاعدة ديال الديريفي ديال x بوحدو هي 1. دونك فينالمون الديريفي ديال اكسبونونسيال x موان x هو اكسبونونسيال x موان 1. هذه الاولى. هاد اكسبونونسيال x موان 1 هي اللي كتحكم في لو سين ديال لا فونكسيون جي. دونك الا بغينا نديرو لا ايتود دو سين كيمكن ندير الطريقه اللي قلت لكم قبل. نمشيو نحلو لينيكواسيون اكسبونونسيال x موان 1 سوبيريور او ايكال 0 غادي نلقاو في الاخر x سوبيريور او ايكال 0 يعني ان هذه غتكون بوزيتيف ملي تكون x سوبيريور 0 طريقه صحيحه. وكيمكن نديرو حتى الطريقه اللي عندنا هنا اكسبونونسيال x موان 1 ايكال 0 اكسبونونسيال x ايكال 1 يعني x ايكال ln دو 1 يعني x ايكال 0. حلينا ليكواسيون عرفنا فين كاين الزيرو يكون هنا الوسط. وباش نعرفوا اش من سين غنحطو هنا نحلو اون ايكواسيون اللي فيها ستريكتومون سوبيريور. يمكن تقتصروا فقط ديروا سوبيريور او ايكال وتجمعوهم بجوج بدقه واحده وتخدموا بحال هكا. غير ما ديروش ايكيفالون هنا وايكيفالون هنا، لا ايكيفالون هنا ايكيفالون اخرى تحت منا هنا مع الزحام داروها هنا في نفس السطر. لا ما ديروهاش نتوما في نفس السطر. فينالمون لقينا على ان اكسبونونسيال x موان 1 غتكون بوزيتيف ملي تكون x ستريكتومون سوبيريور ا 0 ولا سوبيريور او ايكال ملي تكون x سوبيريور او ايكال. هادشي كيعني على ان ادغوات كنديرو بلوس واغوش كنديرو موان. كاين اللي هاد الطريقه ما كيفهمهاش. انا نعطيك واحد ولدي من الاخر شوف معايا. ديما الا بدينا بسوبيريور وفي الاخر لقينا سوبيريور يعني لو كويفيسيون ديال x هنا لو كويفيسيون ديال اكسبونونسيال x بوزيتيف ديما كنديرو هنا بلوس وهنا موان ديما. ولا كان الكويفيسيون ديال اكسبونونسيال x هذا اللي هنا نيجاتيف كنديرو هنا موان وهنا بلوس ومن الاخر وانتهى الامر بلا ما تحمق راسك. هذه بعد ما تلقاو هذا العدد هذا زيرو تحطوه الوسط هنا. هاد الاشاره اللي كتكون هنا حدا اكسبونونسيال x هي اللي كتحط هنا والعكس ديالها كتحط هنا. هذا بالنسبه لطابلو سين. جي دو زيرو يعني غادي نعوضو اكس بزيرو فين في لا فونكسيون جي دو اكس هنا. هاد اكس هادي اللي بجوج مرات كاينه هنا نعوضوها بزيرو وتحسبوها تلقى واحد. فوالا. بالنسبه لطابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون جي كيعتمد على طابلو د سين. الا كان هذا صحيح هذا حتى هو غادي يكون صحيح. علاش؟ حيت طابلو دو فارياسيون فيه 3 لين. بروميير لين ريزيرفي à l'ensemble de définition de la fonction. هنا صح هادي راه موان ماشي بلوس راه موان. هنا ثاني موان. وغادي نقلو طابلو د سين هنا كيف ما هو هذا اللي هنا غنقلوه و بلوس نديرو فلاش طالع موان نديرو فلاش نازل بحال هكا. دابخي لو طابلو د فارياسيون د لا فونكسيون جي هذا دابا هنا لا كيسيون بي بغينا نجاوبو على علاش جي دو اكس بوزيتيف. دابخي لو طابلو د فارياسيون عندنا جي ادمي ان مينيموم 1 اون 0 يعني ديك الجمله كنكتبو دائما la fonction g admet un minimum 0 un minimum 1 en 0 يعني عندنا 1 est un minimum. Donc quel que soit x appartenant r g de x تكون supérieur ou égal à g de 0. g de 0 déjà هي 1 finalement تلقى g de x positif. Voilà. Donc la première partie الهدف ديالها هو هذا وصلنا ليه.